خاصة بنغلاديش جمعية حزب الله والشبان وحزب الله وشعب حزب الله ورفقاء الضيف الأول الطلاب جامعة النسائية الدينية المدرسة العالية وزوام بنغلاديش حزب الله. نشكر الله شكرا جزيلا لقدوم ضيوفنا المكرم في هذا المركز الشريف الموضع المنيف. نشكر لله تبارك وتعالى ونرحبهم ترحيبا حارا من أعماق فؤادنا لحضورهم في هذه الحفلة المباركة في هذا المركز الشريف. وأذكرهم أولا إن هذا المركز الشريف اسمه سلسلة المشرفات له 4 طبقات. الطبقة الأولى المؤسس سلسلة اسمه شعصو بن نصار رحمه الله تعالى. الطبقة الثانية من هذا النسل شيخ أبو جعفر بن صالح. الطبقة الثالث الشيخ المرحوم الذي ذهب من الدنيا قبل 5 أشهر شيخ محمد محب الله الذي معك حب عميق. الطبقة الرابعة الآن الشيخ أبو نصر نصار الدين أحمد حسين. ونرحب بكم من الشيخ الحالي الشيخ نصار الدين محمد حسين أبو نصر نصار الدين أحمد حسين ومن شقيقه الشيخ أبي بكر محمد صالح نصار الله ومن جميع طلاب سلسلة المشرفة الدينية العالية ترحيبا حرا من أعماق فؤادهم في هذا المجلس. أيها الضيوف الكرام إنكم عزبتم عزبا شديدا